اهلا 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 صديقي، تعال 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 تعال، ما تخافش. تخاف ليه؟ تعال تعال، بس اثبت اثبت، ما تخافش. مرعوب منك. اثبت اثبت، اقعد اقعد اقعد، ما تخافش، اقعد اقعد اقعد. ايه ايوه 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 ايوه، الناس كلها مستنيه، بيحسبوا ان انتوا هتقطعوا بعض. لا، يا سلام يا سلام، بيقول لك رمضان كريم. اه بالراحه يا ابني، ما تخافش. ما تخافش ما تخافش. النهارده انتوا الاثنين مع عم عماد، الكلمه كلمتي. فاهمين ولا مش فاهمين؟ محدش يخالف الاوامر. تمام، يلا بينا نبتدي. يلا بينا. ايه ده؟ مالكش دعوه، لو عايز الاكل مالكش دعوه بالحاجات دي خالص. اوعى. خد يا احمد الحاجات دي يا احمد. اوه، انت عامل لي قلق. خد يا احمد. يا عم استنى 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 استنى. ربنا يستر ربنا يستر من اللي جاي. النهارده انا عازمكم على الفطار، وعارف كل واحد بيحب ايه. محدش ليه دعوه باكل التاني خالص. اثبت، مش عايزك ترتعش. اتفقنا؟ يلا نجيب الشوربه، يلا بينا. جبت لكم الشوربه اللي بتحبوها اهي. صديقي شوربه الكوارع اللي انت بتحبها، صديقتي شوربه اللسان. يلا بسم الله. استنى ايه؟ تغسلي ايديكي؟ طب اتفضلي. انت عايز انت كمان؟ بيعقم ايديه. السلام، من امتى يا صاحبي؟ ما تسيبها براحتها يا اخي، انت بتجر شكل وخلاص. اتفضلي اغسلي ايديكي، اتفضلي. عايز ملح؟ اتفضل يا سيدي. فلفل كمان؟ اتفضل يا سيدي. هتعمل بيهم ايه؟ ايه اللي بتعمله ده؟ انت مش خايف على نفسك؟ ليه حق اللي بتعمله معاك ده؟ انا عايز اعرف انت بتعمل كده ليه؟ ما اقولش؟ ده هي اللي هتقول كل حاجه. بس حسن هي جايه. بس الحمد لله على السلامه يا صديقتي.